السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم من جديد متابعينا الكرام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غنشوفو الدرس الثالث في الكيمياء اللي هو سانتيز دي سبيس شيميك، تصنيع الأنواع الكيميائية. إذا شفنا من قبل شنو هو النوع الكيميائي، وشفنا كذلك شنو هما لي ميثود إلا كان عندنا واحد النوع الكيميائي نديرو ليه اكستراكسيون ولا نديرو ليدونتيفيكاسيون ولا سيباراسيون. الآن غنشوفو كيفاش نصاوبو واحد النوع الكيميائي. الاهداف ديال الدرس هما هادو. كيسكين سانتيز دي سبيس شيميك، شناهي لا سانتيز بمعنى نعطيو تعريف ديالها. ثم كيلي لانتيغي دو سانتيتيزي اون سبيس شيميك، يعني علاش تنصاوبو واحد النوع الكيميائي، علاش غادي نصنعوه. كومون رياليزي اون سانتيز شيميك، كيفاش تنديرو لهاد لا سانتيز. ثم غادي نشوفو فينالمون كومون بوتون فيريفيي كو لو برودوي سانتيتيزي اي ايدونتيك او برودوي ناتورال. حنا صاوبنا واحد النوع الكيميائي، بغينا نعرفو واش هاد النوع بحالو بحال هداك اللي كاين في الطبيعة. مثلا الأكسجين، ثاني الأكسجين يمكن نصاوبو في المختبر، ولكن واش فعلا هداك ثاني الأكسجين اللي صاوبنا بحالو بحال هداك اللي كاين في الطبيعة؟ هذا هو المعنى ديال كاتخيام. دونك قبل ما نبداو نشوفو واحد المصطلحات لي مون سيونتيفيك لي مهمين في هذا الدرس، هما هادو. قراو الكيمياء الثقيلة لا شيمي لورد، الكيمياء الدقيقة لا شيمي فين، ايتترا. دونك هادو غادي نحتاجوهم في الدرس. إذن la définition. La synthèse d'espèces chimiques est la préparation de cette espèce à partir d'autres espèces chimiques grâce à une transformation chimique. إذا شنو فهمنا؟ باش نصاوبو واحد النوع الكيميائي خصنا نصاوبوه من شي حاجة أخرى، يعني ميمكنناش نصاوبوه من لا شيء. إذن خصنا نصاوبوه من دوطخ اسبيس شيميك. صافي مفهومة هادي. هاد دوطخ اسبيس شيميك ممكن تكون كاينة في الطبيعة ونجيبوها من الطبيعة، ولا ممكن تكون مصنوعة أصلا من قبل ونعاودو نصنعو منها شي حاجة أخرى، ولكن غراس ا اون ترانسفورماسيون شيميك. خص تكون عندنا ترانسفورماسيون شيميك. شناهي ترانسفورماسيون شيميك؟ ترانسفورماسيون شيميك مثلا تكون عندي ان كومبوزي ا، واحد الحاجة ا تتفاعل مع الحاجة بي وتعطيونا شي حاجة جديدة، تعطيونا ان برودوي كي سي بليس دي. ماشي بحال ترانسفورماسيون فيزيك. ترانسفورماسيون فيزيك مثلا هي مثلا الماء تيتحول لنا من الحالة الصلبة للحالة السائلة، ولكن شكون هذا؟ شكون هو؟ راه هو الماء، يعني غيبقى نيت الماء سواء كان في حالة صلبة سواء كان في حالة سائلة. دونك ما مشات حتى حاجة وما جاتش حتى حاجة جديدة. ولكن بالنسبة للترانسفورماسيون شيميك خص تكون دي كومبوزي كي سون ديسباري تيمشيو وتيبان لنا حوايج جداد. صافي مفهومة هادي. دونك هادي هي التعريف ديال لا سانتيز دي سبيس شيميك. دونك قلنا اذا هادو سميتهم لي رياكتيف، هادو اللي تيتفاعلو سميتهم دي رياكتيف، وهادو اللي تيبانو سميتهم دي برودوي. اذا قلنا في سانتيز خصنا باش نصاوبو واحد سبيس شيميك خصنا نصاوبوه من شي حاجه اخرى. هذيك الحاجه اللي تنصاوبو منها سميتها دي رياكتيف، وديك الحاجه اللي تنصاوبو سميتها برودوي. باغ اكزومبل هاد الزيت هذا باش نصاوبو تنجيبو هاد لي سبيس شيميك. دونك هادو سو سون دي رياكتيف، وهذا اللي حصلنا عليه سميتو سي ان برودوي. بوركوا لا سانتيز شيميك؟ يعني علاش تنديرو هاد لا سانتيز اصلا؟ اول حاجه بوغ يعني ساتيسفير لا دوموند. شنو المعنى ديال هادي؟ مثلا الناس تيبغيو مثلا هاد لونغري هذا، كاين اللي تيبغي لي ميديكامون، كاين اللي تيبغي هاد الكاوتشوك. دونك لا دوموند هادي سميتها لا دوموند. الفلاحة مثلا بغاو هاد لونغري شيميك، دونك خصنا نصاوبوها ليهم باش نفهم. دونك بوغ ساتيسفير لا دوموند، داكشي اللي خاص في السوق خصو يتصاوب، لان داكشي اللي كاين في الطبيعة اصلا ربما ما كافيش. مفهوم؟ دونك هي الجملة، هاد الجملة قراوها. produire à moindre coût et en plus grande quantité des espèces chimiques présentes dans la nature. شنو فهمنا من هاد الجملة؟ مثلا هداكشي اللي كاين في الطبيعة غالي، تتلقى واحد المواد طبيعية غاليين بزاف، وبالتالي باش يكونوا رخاص خصهم يكونوا موجودين في الحواند، يتباعوا في الحواند، وبالتالي خصهم يتصنعوا باش يتباعوا في الحواند، وبالتالي غادي يوليو موان كو، بمعنى غيكونوا رخاص ويكونوا كتار. ولكن الا كانت واحد الحاجه كاينه غير في الطبيعه تنجيبوها من الطبيعه، دونك غتلقاها غير عند واحد الفلاح ولا جوج، وبالتالي غيدخلوها للسوق يدخلوها غاليه.
وملي تتكون تصنع وتكون موجودة في المارشي دونك تولي رخيصة شيئا ما. Puis, quatrièmement ou bien troisièmement, permettre des progrès dans le domaine de la santé et de l'alimentation. إذا في هاد التصنيع هذا تعطينا واحد التطور في المجال ديال الصحة، تنصنعو الفيتامينات، تنصنعو بزاف الحوايج. produire des substances n'existe pas dans la nature. تقدر تكون شي حاجة ما كايناش في الطبيعة ولكن بفضل التصنيع يقدر نصاوبو هاد الحاجة، مثلا بحال النيلون مثلا، ولا هاد المحلول ديال الامونياك ما كاينش حتى هو في الطبيعة ونقدروا نصاوبوه. اذا كخلاصة اذا طلب منك باش تعطي pourquoi la synthèse des species chimiques، غتكتب هادي مثلا لا synthèse pour satisfaire la demande، وكتب هادي كلها، ثم اكتب هادي وكتب هادي كذلك. دونك اعطيه غير 4 غيحسب لك النقطة هي هادي. لي زاكتيفيتي دو لا شيمي دو سانتيز، شنو هما لي زاكتيفيتي؟ زعما هاد الشيمي دو سانتيز غادي نقسموها، الشيمي دو سانتيز غنقسموها لجوج ديال لي تيب. كاينه واحد لا شيمي سميتها لا شيمي فين. شنو هي لا شيمي فين؟ synthèse des substances plus complexes en faible quantité et à coût élevé. هذه هي لا شيمي فين. المعنى ديالها هاد لا شيمي تتخصص باش تصاوب لينا واحد لي سيبستانس، واحد المواد اللي هما كومبلكس جد معقده صعيبه باش تصايب، اون فابل كونتيتي بما انها صعيبه راه ما غيصاوبوش بزاف لانها تتطلب الوقت وتتطلب يعني التعقيد، دونك تطلب واحد اخصائيين اللي هما كبار بزاف في المجال، دونك غيصاوبو غير واحد كونتيتي ضعيفه، وهاد الا كانت قليله هذيك الكونتيتي دونك غتكون غاليه. هذا هو المعنى ديالها. مثلا بحال هاد الادويه هادو بحال الفانيلين ايتترا. وكاينه العكس ديالها واحد لا شيمي سميتها لا شيمي لورد، لا شيمي لورد بمعنى بالعربيه الثقيله، وهذه بالعربيه الكيمياء الدقيقه. غادي تلقاوها في دوك لي مو سيونتيفيك اللي عطينا في الاول. لا شيمي لورد، لورد زعما ماشي تنصاوبو شي دي سبيس شيميك اللي هما ثقال، لا، غير المعنى ديالها. شنو هو المعنى؟ نفهمو العكس ديال الاولى. synthèse à partir de matières premières simples des produits en grande quantité le coût عفوا à faible coût. دونك هنايا شنو فهمنا؟ شي حاجه كاينه عندنا اصلا تنعاودو نصوبو منها حاجه اخرى en grande quantité، تنكثرو منها، وبالتالي الا كانت كثيره بزاف تتولي رخيصه، بحال الصودا، بحال حمض الكلوريديك اللي هما القطع رخاص يعني موجودين. دابا شنو هما لي زيتاب باش نديرو سانتيز؟ خصنا لي زيتاب باش نديرو هاد زعما التصنيع هذا، خصنا واحد المراحل. شنو هما المراحل؟ كاينين 3 زيتاب اسونسييل. ليتاب الاولى شنو هي؟ لا ترانسفورماسيون دي رياكتيف اون برودوي. حنا جبنا هاد الحاجه وجبنا حاجه اخرى وبغينا نخلطوهم باش نصاوبو منهم واحد برودوي شيميك، واحد دي سبيس شيميك. دونك هذه العمليه سميتها ترانسفورماسيون دي برودوي دي رياكتيف اون برودوي. باش نديرو هاد القضيه خصنا واحد مود اوبيراتوار. شنو هو مود اوبيراتوار؟ زعما دوك الماتيريال اللي تنحتاجو كيفاش غادي نديرو، هذا هو مود اوبيراتوار. بالضبط نديرو واحد التقنيه سميتها شوفاج اغوفلي. شوفاج اغوفلي بمعنى تسخين بالارتداد. حنا غنشرحو كل حاجه شنو تتعني. شوفاج اغوفلي هو هذا الشيما ديالو، هو هذا. من تشوف هاد الشيما هذا سميتو شوفاج اغوفلي، وفي الحقيقه الرسم ديالو غير داير بحال الشكل هذا، ولكن هو في الحقيقه هكا داير. ملي غتوصلوا هاد الدرس غادي ديروا تجربه في القسم الا عندكم ماتيريال من طبيعه الحال، سينو راه غادي تشوفوا غير لانيماسيون بحال مع الشكل هذا. اجيو دابا نشرحوا البروميير ايتاب. البروميير ايتاب قلنا هي لا ترانسفورماسيون دي رياكتيف اون برودوي. نشرحوا وحده وحده. دونك هادشي ما تنحتاجوه ضروري. شنو فيه واحد سيبور اليفاتور، هاد الفولون هذا تندوروه، يمكننا نطلعوا هاد الشكل هذا للفوق ولا نهبطوه، صافي ماشي مشكل. ميلونج رياكسيونيل، مثلا بغينا نصاوبو الصابون بغينا نصاوبوه، تنصاوبوه من الزيت، تنصاوبوه من واحد الكحول، وهذا تنجيبو دوك المواد باش تنصاوبو الصابون باش ما نسبقوش الاحداث، لان عندي هاد الفقره غادي نهضر عليها. دونك غنجيبو داكشي باش غنصاوبو الصابون نحطوه هنايا، هذا سميتو بالون، صافي. وكاين هنا الشوف بالون بمعنى تيسخن لينا هاد البالون. اذا شنو درنا هنا؟ سي ان ميلونج رياكسيونيل، داكشي اللي غيتفاعل.
صافي. داكشي اللي بغينا نصاوبو منو شي حاجه اخرى دونك غنديروهم هنايا صافي مزيان. وهنا كاين سيتان ريفريجيرون هو المبرد تيبرد لينا هادشي. كيفاش تيبرد؟ كاين هنا واحد التيو تندخلو منو الماء البارد، تندخلوه من هنا لونطري دو فخواد، وهنا لا سورتي دو تييد، يعني تيدخل الماء البارد تيبقى مسركل هنايا في الجوانب ديال هذا، في الاخر تيخرج. علاش ما ندخلوش من الفوق ويخرج من التحت؟ حيت دغيا غادي ينزل، وهنا تيتعطل شويه حتى يبرد لينا هاد القضيه اللي كاينه هنا، هادشي اللي كاين هنا. دونك حنا غنشرحو واحد واحد. اذا شنو تنديرو داك الميلونج رياكسيونيل هنا، وتنطلقو الشوف بالون باش يسخن. دونك تيبقى داك الميلونج كاين واحد التفاعل كيميائي هنا، وفي نفس الوقت تيسخن. مع داك التسخين غيطلع واحد البخار، داك البخار غيطلع في هذا المبرد، والماء كاين في الجوانب الداخليه ديال المبرد بالزربه. داك الماء غادي يولي يرجع من الحاله الغازيه للحاله السائله، ويبقى يطيح ثاني قطره قطره، يعني داكشي اللي تيطلع تيعاود يرجع صافي مزيان. دونك شنو الدور ديال الريفريجيرون؟ كوندونس لي فابور كي سيشاب دي ميلونج، هذاك البخار اللي تيطلع دغيا تيبردو هذا المبرد، حيت الماء كاين على برا ديالو، دونك دغيا تيبرد، وملي تيبرد داك البخار تيولي يرجع للحاله السائله، ويبقى يهبط قطره قطره هنايا دقه. كاين شوفاج، بعض المرات تيسولك في التمرين بوركوا لو شوفاج فهاد سانتيز دي سبي شيميك. شوفاج tout simplement pour accélérer la réaction chimique entre les deux réactifs، لان الا خلينا التجربه ممكن تستغرق لينا واحد نص النهار. حنا بغينا نقضيو الغرض بالزربه، وبالتالي تنسخنو باش نسرعو التفاعل. وهنا في الداخل قبل ما نديرو التجربه تنديرو في هذا البالون هذا، قبل ما ندخلو هذا المبرد، قبل ما نسدو زعما البالون، تنديرو دي بيير بونس، غران دو بيير بونس، واحد الحجيرات صغار. ها هو الشكل ديالهم، هذا كيتباع في الحانوت، هذاك باش تيحكو القدم. دونك ديك الحجره دايره بحال هادشي فيها شي ثقب، تيهرسوها يعني طراف صغار، حبيبات صغار، تيديروهم في الداخل. علاش؟ ملي تنسخن هنايا غير تيبدا الماء يغلي، تيتحركوا دوك الحجيرات بالزربه بواحد السرعه كبيره. اذا شنو تيديروا؟ حنا ما كاينش كيفاش ندخلوا شي حاجه، شي حديده ولا شي باش نخلطوا داك الميلونج، ما كاينش كيفاش نحركوه، نبقاو نحركوه بحال تنصيبوا الحريره، لا. دونك حيت هنا مسدود، وبالتالي دوك الحجيرات تيبقاو يتحركوا بسرعه، وهما تيحركوا لنا داك الخليط، تيوزعوا الحراره بالتساوي، يعني ما تكونش واحد البلاصه سخونه وحده لا. وحاجه اخرى، تيكون واحد الفقاعات في داك الطبخور تيكونوا لداخل ديال هنايا بالجوانب الداخليه، تيقضيو عليهم هاد الحجيرات هادو صافي. تيهرسوهم ملي تيتسركلوا هنايا بسرعه، تيهرسوهم. دونك بالفرنسي ريغولي ليبوليسيون اي هوموجينيزي لو ميلونج، يعني تيريغلو لنا هاد ليبوليسيون الغليان، و تي هوموجينيزيو بمعنى تيخلطوا داك الميلونج. ثم شوفاج اغوفلي. علاش هاد السميه ديال اغوفلي؟ علاش؟ لان داكشي تيطلع تيعاود يهبط، يعني حتى حاجه ما تضيع. دونك il permet d'éviter la perte des réactifs ou de produits. دونك حنا بعد ما درنا مثلا هاد التجربه، كاين عندنا واحد التفاعل هنا، تنخليو هادشي يسخن واحد شويه، واحد 20 دقيقه مثلا، تنطفيو هاد الشوف بالون، تنحيدو هاد البالون هذا. حنا حيدناه ولكن مازال ما لقيناش النتيجه. حتى ملي تنحيدو داك البالون في واحد الميلونج، واحد دي برودوي د لا رياكسيون، ولكن حنا بغينا غير واحد صافي، بغينا غير واحد لي سبيس، وهذيك لي سبيس كاينه ضمن هاد لي برودوي اللي كاينين هنا. دونك خصنا نديرو لها ليكستراكسيون، خصنا نخرجوها. ليكستراكسيون تنديروها يا اما باغ سولفون ولا باغ هيدروديستيلاسيون. شوفوا الدرس الاخر، يعني هذه ما غاديش نهضروا عليها، راكم عارفين، يا اما نديرو باغ سولفون ولا باغ هيدروديستيلاسيون ولا باغ فلتراسيون صافي مزيان. اذا داك الميلونج اللي تنحصلوا عليه في الاخر فيه واحد البرودوي شيميك، ولكن هذاك اللي بغينا، دونك خصنا نديرو له اكستراكسيون، خصنا نخرجوه. كاخر مرحله في مراحل ديال لا سانتيز هي ليدونتيفيكاسيون دي برودوي اوبتوني. اذا بعد ما نديرو ليكستراكسيون ديال هذاك البرودوي ديال داك لي سبيس شيميك اللي صاوبنا، نتاكدوا دابا واش فري، ياك ما ناقصه فيه شي حاجه. نعطيكم مثال، الا كنا صاوبنا الاكسجين، خصنا نتاكدوا داك الاكسجين اللي صاوبنا واش فعلا هو الاكسجين نيت ولا شي حاجه اخرى، ولا غير شي غاز تيشبه الاكسجين. مثلا نعطي واحد المثال، الا كنا صاوبنا الماء هو لي سبيس شيميك اللي صاوبنا الماء الخالص، بغينا نتاكدوا واش فعلا هذاك هو الماء
ولا غير شي سائل اخر تيشبه الماء. هذه هي المرحله ديال ليدونتيفيكاسيون. اذا شنو غنديرو؟ يا اما غنشوفو لي كاركتيرستيك فيزيك. شنو هما هاد لي كاركتيرستيك فيزيك؟ لا تمبيراتور دو شونجمون ديتا. حنا عارفين هذاك الماء اللي كان عندنا اصلا، اللي كاينه اصلا في الطبيعه، راه تيتبخر في 100 درجه. نشوفو هذاك اللي صاوبنا نديرو حتى هو نغليوه ونشوفو واش غيتبخر في 100 درجه. الا كان تبخر في 100 درجه تبارك الله، ما كانش راه ماشي هو الماء اللي صاوبنا. ولا نشوفو لا دونسيتي، ولا نشوفو لا ماس فوليميك. هذا غير مثال. ما كانوش عندنا صاوبنا شي اسبيس شيميك وحنا ما عارفينش هاد لي كاركتيرستيك فيزيك، تنديرو التقنيه ديال لا كروماتوغرافي باغ كوش مانس. تنجيبو واحد لي سبيس شيميك اللي بحال هذيك اللي صاوبنا. مثلا كنا صاوبنا، نعطيو مثال، كنا صاوبنا مثلا الاكسجين. يعني نمشيو نجيبو واحد قرعه ديال الاكسجين تتباع في الفارماسيون، ونجيبو منها واحد قطره باش نديرو لا سي سي ام مع داك الاكسجين اللي صاوبنا. اذا هادشي اللي كاين. شوفوا واحد الامثله باش تفهموا اكثر. اذا كاين المثال الاول هو سانتيز دان سافون، زعما كيفاش تصاوبوا الصابون، سميتها سابونيفيكاسيون. اذا بالنسبه للدرس الاستاذ ديالكم يا اما غيدير معكم هاد التجربه هادي، ولا غيدير معكم التجربه الثانيه اللي غنديرو دابا. اذا باش نصاوبوا الصابون، دونك باش نصنعوا الصابون خصنا 3 زيتاب. شنو هما 3 زيتاب؟ خصنا نديرو ايطاب الاولى شنو هي؟ رياكسيون شيميك. رياكسيون شيميك. دونك الا بغينا نديرو رياكسيون شيميك كنحتاجو واحد البالون. ها هو البالون. دونك اش غنجيبو؟ غنجيبو 10 مليلتر ديال الزيت، زيت الزيتون، ونجيبو 20 مليلتر ديال ليتانول. ليتانول هو واحد الكحول تيتباع في الفارماسيا. ونجيبو 20 مليلتر ديال الهيدروكسيد الصوديوم. صافي. الهيدروكسيد الصوديوم هو الصودا، محلول الصودا. كاين محلول الصودا وكاينين اقراص ديال الصودا. يعني يمكن تجيبو سائل وتخلطوه مع الماء، يمكن تجيبو نيشان تيتباع حتى هو. اذا هنا 10 مليلتر 20 مليلتر. غير تجربه، راه ممكن دير اكثر، ممكن دير على حسب الكميه ديال الصابون اللي بغيتي تصاوب، ولكن التجربه اللي تتنجح هي هذه 10 20 20. صافي مزيان. تنخلطوا هادشي كامل ونخويو في البالون. من بعد شنو تنديرو؟ تنزيدو كيلكو غران دو بيغ بونس. شرحنا قبيله شنو الدور ديالها. حنا خوينا داكشي في البالون، هو هذا البالون، وتنزيدو واحد الحجيرات ديال بيغ بونس. علاش؟ باش ملي يبدا داك الخليط يسخن، هادوك الحجيرات يبقاو يتحركوا ويخلطوا لنا داك الخليط. صافي مزيان. ensuite on place le ballon dans un chauffe-ballon. هذاك البالون هذا اللي خلطنا فيه غير الصور الدراري، ماشي هادي، هي هذيك اللي كاينه في التجربه، غير الصور بغي باش تعرفوا البالون. ها هو تنديرو في الشوف بالون، هو شوف بالون، وتندخلو داك الانبوب، داك المبرد من الفوق، وتنسدو هادشي بالفولونات ديالو. دونك تنحصلو على واحد الشيما. هذا سيتان مونتاج دو شوفاج اغوفلي. ممكن يكون رسم ليك هذا في الفرد، يكون هذا مرسوم ويقول لك سمي لي هاد الشيما، غتقول لك سيتان مونتاج دو شوفاج اغوفلي. دونك شنو كاين هنا؟ كاين الزيت وكاين الصودا وكاين داك الكحول، خلطناهم هنا وزدنا عليهم واحد الحجيرات ديال لي بيغ بونس. صافي مزيان. شنو غنديرو دابا؟ غادي نديماريو هذا، غادي نشعلو هاد البوطون ديال الشوف بالون. شنو غيدير؟ غيعطي الحراره. دونك شي شويه غيبقى هادشي يغلي، دونك غيبقى يغلي وغادي يعطينا واحد البخار. وما ننساوش ندخلو الماء. اذا هنا الماء كندخلو من هنا الماء باش يخرج من هنا. دونك علاش؟ شنو الدور ديال داك الماء؟ باش يبرد لينا هاد الجوانب الداخليه. داك البخار اللي طلع دغيا يتكاتف ويبقى يرجع. صافي تيبقى داكشي يرجع، ما تيضيع والو، لان هذا سيتان مونتاج دو شوفاج اغوفلي. اغوفلي يعني إليفيت لا بيرت دي برودوي دو رياكتيف، حتى حاجه ما تضيع. صافي مزيان. تنخليو هادشي شحال؟ المده ديال 20 مينوت. استاذ علاش 20 مينوت ماشي 30؟ هادشي تجربه دارت. صافي غير تجربه دارت، يعني الناس اللي داروها راه عطاو 20 مينوت. ملي غادي تسالي 20 مينوت اش غنديرو؟ غنطفيو هاد الشوف بالون. صافي نطفيوه، يعني ما عندنا ما نديرو به. وغادي نهبطو هادشي هذا، غادي نهبطو هادي ونحطوه في الجناب ونخليوه شي شويه حتى يبرد. استاذ باش غتعرفو برد؟ راه باينه، غادي تقيس هاد البالون، الا كان برد صافي راه برد. ملي غادي يبرد غتخوي كلورور دو الصوديوم. كلورور دو الصوديوم شنو هو؟ كلورور دو الصوديوم تقدر تزيد غير الملحه في الكاس وتخلطها مع الماء، راه داك هو كلورور الصوديوم. صافي تقدر تشري قرعه فيها كلورور الصوديوم. علاش غنزيدو هاد كلورور الصوديوم؟ تنزيدو كلورور الصوديوم الشباب. علاش؟ لان لو سافون
اي انسوليبل دون لو سالي. صافي، يعني الصابون ما تيدخلش مع يعني شي حاجه مالحه. دونك ملي غادي نخويو الصابون ونزيدو عليه داك الماء المالح، شنو غيطرا؟ غادي تعزل كل واحد بوحدو، ها هو الماء وغادي نزيدو شويه الملح ونخويوهم هنايا، دونك غيبان لنا الصابون معزول. صافي، ويبقى معاه شي شويه د الماء ونخويو داك الماء هنا، وداك الماء سميتو غليسيرين، دونك ماشي شغلنا فيه، ماشي مهم. دونك يبقى لنا الصابون هنا. صافي، كنجيبو الصابون ونمشيو نغسلو يدينا بالصحة والراحة. ندوز دابا ليكزومبل رقم جوج، سانتيز دو لاسيتات دو لينالين. هاد لاسيتات دو لينالين كيكون تقريبا في لي بارفان، ماشي مشكل باش تعرفوه. المهم هو اننا كيفاش نصنعوه. غالبا الاستاذ ديالكم غيخدم معكم الدرس بهذا. دونك باش نصاوبو هذا تا هو خصنا واحد مود اوبيراتوار. صافي، هذا معروف، مونتاج دو شوفاج اغوفلي. هو شنو غنجيبو 5 مليلتر ديال الكول، واحد الكول سميتو لينالول، الصيغه ديالو هي هذه. ونجيبو 3، ماشي 3 بالضبط، 4 ولا 5 ولا 8، المهم داكشي اللي جبتيو ديروه هنايا لي غرام دو بيربونس. وتجيب 10 مليلتر ديال لانيدريد اسيتيك، حتى هو واحد لانيدريد اسيتيك، واحد المحلول ماشي مهم باش تعرفوا هادو الدراري، غير هادشي راه تيتعطاك انت في التجربه. بحال هاد الهضره هادي كتعطى. صافي، الا سولك غيسولك على شنو الدور ديال هذا، شنو الدور ديال هذا، شنو هي ليطاب الثانيه. فهم شنو غنديرو بوشي لو بالون؟ غنشرحو هادشي بلا ما نبقاو نعاودو في الكتابه. اذا ملي غتخوي هادشي كامل في البالون، غادي تسدو، يعني تسد البوشون ديالو وتبقى تحركو شي شويه، ومن بعد دير سميتو دير هاد المبرد من الفوق. صافي، وتحطو فوق الشوف بالون وديماري باش انه. وما نساوش ندخلو الماء التياد، الماء البارد ندخلوه من هنايا باش يخرج من هنا. دونك اون اوبتيان لاسيتات دو لينالين. ملي غيسالي التفاعل ديالنا، هاد التفاعل هذا ملي تيتفاعل الالكول، هاد الالكول هذا مع هذا، تيعطيونا لاسيتات دو لينالين، تعطينا معاه لاسيد اسيتيك، يعني تعطينا جوج ديال لي رياكتيف. حنا شنو بغينا غير هذا. صافي، التفاعل هو هذا. لينالول تيتفاعل مع انيدريد اسيتيك، تعطينا اسيتات دو لينالين، هو اللي تنقلبوا عليه اللي بينا نصاوبو. ولكن المشكل هو تيخرج معاه واحد لاسيد اسيتيك. اذا شنو الهدف ديالنا من بعد؟ خصنا نقضيو على هذا، نحيدو باش يبقى لنا غير اسيتات دو لينالين. وهنا غادي يجي الدور ديال، اذا هاد الهضره كلها غادي نعاود نشرحها. غير تي لو شوفاج، غادي نطفيو هذا الشوف بالون، غوتيري لو شوف بالون. هادو المراحل غادي نحيدو الشوف بالون ولا نحيدو البالون. introduire par le sommet de la colonne réfrigérant. هاد لا ريفريجيرون واحد القضيه اللي نسيناها، ملي تنكونوا نديروا هاد التفاعلات مره شوفوا واحد البوشون، هاد ليكستريميتي ديال الريفريجيرون في واحد البوشون، نبقاو نحيدوه مره. يقدر يقول لك علاش، ولا تيقول لك نخليوها مفتوحه. pourquoi on laisse l'extrémité de réfrigérant ouverte؟ بعض المرات تطرح هذا سؤال، غتقول له pour éviter لا سوربريسيون، بمعنى باش ما ينفجرش لينا هادشي. هذا هو الدور. صافي، مزيان. دونك غادي نطفيو الى اخره. شنو غنديرو؟ تنزيدو شويه د الماء هنايا، تندخلو الماء من هنا. صافي، تنخويو الماء من الفوق شي 25 مليلتر. علاش الشباب؟ بوغ غانسي هو يغسل لينا هاد الجوانب ديال هادشي الفوق، هذاك البخار كامل اللي باقي هنا، باش يغسلوه يهبطوه هنايا. يديتخويغ باغ هيدروليز. الماء ملي تيتزاد على لانيدغيد اسيتيك تدارنا واحد العمليه سميتها الحلماء. صافي، نتوما ماشي مشكل، حتى الباك كتعرفوا شنو هي الحلماء. المهم غير هو اذا سولك مثلا علاش نزيدو الماء، بوغ ديتخويغ باغ هيدروليز ليكسي دو لانيدغيد اسيتيك. ليكسي هو الفائض، حيت غادي يبان لنا واحد كثره ديال الاسيد اسيتيك. هنا حنا بغينا راه غير اسيتات دو لينالين ومخلط معاه هذاك، دونك خصنا نزيدو شويه ديال الماء باش ينقص لينا شي شويه ديال الاسيد اسيتيك. دابا غتجي المرحله ديال ليكستراكسيون. تنهزو داكشي كامل، تنخويوه داكشي اللي كاين في البالون، تنخويوه في لومبولا دي كونتي. غتبان لينا داك لافاز اكوز، لافاز اورغانيك طالعه للفوق، ولافاز اللي فيها الماء هابطه لتحت. علاش هادي الفوق وهادي لتحت؟ على حساب الكثافه، وتقدر تكون هادي الفوق وهادي لتحت على حساب التمرين. غير هنايا غتكون لافاز اكوز هي اللي لتحت، ولافاز اورغانيك هي اللي الفوق. شنو غنديرو؟ غنحلو هذا الروبيني هذا،
غادي يهبط الماء، يبقى يهبط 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 غير يسالي الماء نسد صافي مزيان. دونك شنو بقى لي؟ بقى لي الفوق هنا بقى لي غير لا فاز اورغانيك اللي فيها اسيد اسيتيك وفيها لاسيتات دولينالين اللي بغينا نصنعو صافي مزيان. نجيب واحد كاس اخر ونخويو فيها داكشي اللي بقى لنا الفوق. اذا شنو بقى لنا؟ اسيتات دولينالين ولا اسيد اسيتيك لا فاز اورغانيك صافي. دونك شنو غنديرو؟ هاد لاسيد اسيتيك باش نقضيو عليه تماما ما يبقى والو تنزيدو اون سوليسيون سميتها هيدروجين كربونات دو صوديوم. نتوما ماشي مهم باش تعرفوا اشنا هي، غير هي تنزيدوها صافي مفهوم باش تقضي لنا على لاسيد اسيتيك. دونك ملي نزيدوها شنو يبقى لنا هنا؟ يبقى لنا اسيتات دو لينالين. تنزيد واحد الماده باش ننشفوه باش ينشف شي شويه سميتها كلورور دو كالسيوم انيدر المميز. ماشي مهم هادي علاش يعني زربت عليها شي شويه لان ماشي مهمه. المهم اننا تنزيدو هاد هيدروجين وكربونات دو الصوديوم باش نقضيو على لاسيد اسيتيك اللي بقى لنا، ويبقى لنا هنا اسيتات دو لينالين. ولكن هادشي هذا اللي صاوبنا واش فعلا هو اسيتات دو لينالين. دونك خصها تجي المرحله الثالثه اللي هي ايدونتيفيكاسيون. اذا ايدونتيفيكاسيون شنو غنديرو؟ Après l'extraction du produit, il faut caractériser grâce à ses propriétés physiques. داك كنا عارفين لي بروبريتي فيزيك ديال لاسيتات دو لينالين اللي كاين في المختبر مصنوع ديجا راه مزيان تبارك الله. سينو غنديرو يعني نقدروا نديرو سي سي ام لا كروماتوغرافي بار كوشمانت. واش مفهوم؟ الا كنا عارفين جبنا واحد لاسيتات دو لينالين وعارفين لي بروبريتي لي كاركتيرستيك ديالو تبارك الله مزيان، غادي غير نقارنو هادشي اللي كاين هنا لي بروبريتي ديال هذا وهذاك اللي كاين في المختبر اللي مصنوع ديجا. سينو غنديرو كاركتيريزاسيون باغ سي سي ام. وشنو غنديرو؟ شنو غنديرو؟ نجيدو هذاك لاسيتات دو لينالين صافي اللي صوبنا، لا واحد اخر غنجيبوه من المختبر، واحد معروف كاين في المختبر صافي. تنجيبو ونجيبو الصفيحه ديال الكروماتوغراف ونديرو واحد قطره من هذاك اللي كاين في المختبر، نديرو قطره هنايا. وديك لا فاز اورغانيك داكشي اللي حنا صاوبنا ما عرفناش واش فعلا هو لاسيتات دو لينالين، نجيبو حتى هو نجيبو قطره منه نديروها هنايا صافي تنلاحظوا. دونك لاسيتات دو لينالين لاسيتات راه هو بوحدو طلع واحد النقطه هنا، وغادي نشوف لا فاز اورغانيك حتى هي فيها واحد النقطه طلعت هنا. دونك شنو غنستنتجو؟ غادي نستنتجو باللي هاد لا فاز اورغانيك اللي صوبنا راه فعلا فيها لاسيتات دو لينالين، ولكن المشكل هو فيها واحد الحاجه اخرى ما عرفناش شنو هي هاد الحاجه اللي هي ماشي مهم. اذا حنا دابا تاكدنا باللي راه صوبنا فعلا لاسيتات دو لينالين. لو ميلونج سانتيتيزي داك الميلونج اللي صوبنا كونتيان لاسيتات دو لينالين. علاش؟ كار il y a une tâche de dépôt هذه de phase organique. هي la phase organique, une tâche de dépôt de phase organique qui a la même hauteur que l'acétate de l'aniline pur. صافي مزيان. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الفيديو ودائما بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. بالنسبه للكوريكسيون ديال الدوفوار راه بديت فيها نسى عليهم، بس عليكم وفقكم الله والى حلقه مقبله. وما تنساوش دائما تشوفوا الديسكريبسيون ديال الفيديو تنحط فيها يعني كل ما هو جديد، وبالتوفيق لكم.